يلا يا وحش، اليوم مو مزح، اليوم يوم الرجلين. ضبط لي قعدتك وشد ظهرك وارفع راسك، بدنا شغل نظيف وشغل وحوش. لا تسرق عدة، انا شايفك، انزل على الاخر وخلي التمرين يحكي. خلي التمرين يحكي عن الزلم. يلا كمان وحدة. اذا رجليك عم ترجف هذا ممتاز، معناته التمرين شغال شغله الصحيح. إذا نفسك بتقلك وقف إلا اسكتي وعدي على جنب، نحن مو بالكافيه، نحن بالجيم. هون الشغل بس للزلم. عدة ورا عدة هيك الأجسام القوية بتنبنى. آخر 5 عدات هن اللي بيفرقوا بين واحد جرب وواحد كسر الدنيا. 5 لا توقف، 4 الحرق طبيعي، 3 انت أقوى من التعب. هذول مش شجرين، هذول مكابس. 1 اطلع اطلع اطلع، برافو يا. هيك نلعبها بالجيم، عرق ونار والصوت الداخلي ينهار.